وفقاً لتعداد عام 2011 في بولندا، أعلن 1916 شخصاً بأن جنسيتهم تترية. استيطان التتار ذو طبيعة عسكرية بدأ في أراضي دوقية ليتوانيا الكبرى منذ نهاية القرن الرابع عشر. كان أسلاف التتار مهاجرين أو لاجئين من المناطق التي احتلتها القبيلة الذهبية وشبه جزيرة القرم. فقد التتار في بولندا معرفة لغتهم الأم، لكنهم ظلوا مخلصين للدين الإسلامي. اليوم يتم تجميعهم في 6 بلديات. تعد بوهينيكي وكروشنياني المركزين التاريخيين الوحيدين لاستيطان التتار داخل الحدود الحالية لبولندا، مع المساجد والمزارات التاريخية المحفوظة. يعود تاريخ مسجدنا إلى عام 1782 بالنسبة للأسس والبنية. له مظهر متميز، فهو يشبه أكثر كنيسة أرثوذكسية محلية على شكل صليب، لأن الجندي التتري لم يتمكن من البناء. لقد كلف السكان المحليين بالعمل، وقد قاموا به وفقاً للسماء والعرف البولندي. يتكون المسجد دائماً من عنصرين. هذا هو المحراب خلفي، والذي يشير إلى اتجاه الصلاة نحو مكة. يوجد أيضاً مكان مرتفع في المسجد، إنه منبر للوعظ. في المساجد تعلق على الجدران المهيرات، وهي اقتباسات زخرفية من القرآن الكريم. في المساجد صور الأشخاص والحيوانات محظورة. تم بناء هذا المسجد عام 1873، أي أن عمره 150 عاماً بالضبط هذا العام. يتكون كل مسجد بشكل أساسي من غرفتين: غرفة منفصلة حيث تصلي النساء، ولكن هنا في هذا المكان الذي نحن فيه يصلي هنا الرجال فقط. الخدمة في المسجد تتم باللغة العربية فقط. يتم إلقاء الخطبة باللغة البولندية. الخدمات هنا ليست كثيرة كما يقال. كل أول جمعة شهر بعد ظهور القمر الجديد تم تطوير التقويم، ويتم وضع علامة على جميع الأيام التي تحدث فيها الصلاة بهذا التقويم. كل مكان جيد للصلاة. كقاعدة عامة يتم ذلك غالباً في المنزل. يمتلك معظم الناس سجاداً في البيت يصلون عليه. عندما تكون هناك صلوات الأعياد الإسلامية يوجد الكثير من الأشخاص هنا. لا يمكن استيعاب الجميع في المسجد، ولكن يوجد الكثير من الأشخاص هنا في الفناء. في بولندا ليس من المعتاد نداء المؤذن من برج صغير، لأن هذا البرج يحل محل المئذنة. في بوهينيكي أو في مدن أخرى حيث لا يوجد سوى عدد قليل من الأشخاص، معظم الناس لا يسمعون نداءات المآذن على أي حال. يشمل المجتمع الديني في بوهينيكي مدينة سوكوكا وجزءا من بياويستوك، دومبروفا، بياويستوتسكا وسوخوفولا، وهناك بعض العائلات من جميع أنحاء بولندا، ويأتون إذا كانت هناك خدمة عيد. وهناك خدمتان من هذا النوع يأتون من جميع أنحاء بولندا وأحيانا من الخارج. الحاج الذي عاد إلى البلاد، هذا هو الشخص الذي عاد بلا خطيئة، نقي، وينبغي أن يكون قدوة للآخرين لبقية حياته، ويظهر لهم كيف ينبغي أن يعيشوا. أتباع جماعة بوهينيكي شاركوا بالفعل في رحلة الحج، وبعد ذلك يذكرون كيف كان الحج.
zdają relacje, jak było. دور رجل الدين هو في المقام الأول تقديم الخدمات وخدمة أبناء الرعية والاحتياجات المتعلقة بالحياة اليومية بأحداث الحياة المختلفة، مثل ولادة الطفل أو الزواج أو الدفن في نهاية الحياة. ويقوم أيضاً بإجراء دروس لتعليم الأطفال. ليس لدينا الكثير من الوقت لتقديم علوم الإسلام برمته، لذلك قررنا أن نعتمد بشكل رئيسي على أساسيات القواعد، كما نقوم بتعليم كيفية قراءة القرآن. نحن لا نعلم اللغة العربية نفسها كلغة عربية، ولكن نعلم أساسياتها التي تساعد لاحقا في دراسة اللغة العربية. بالإضافة إلى عناصر من تاريخ الإسلام وتاريخ النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الزكاة هي شكل من أشكال الجزية التي يجب على كل مسلم أن يؤديها، بشرط أن يكون لديه أموال لا يستخدمها لمدة سنة ويعطيها للفقراء والمحتاجين. ليس لدينا مثل هذه المؤسسة كما هو الحال في البلدان ذات الأغلبية المسلمة لتوزيع هذه الزكاة وتوزيع هذه الأموال. نحن نعمل على حل هذه المشكلة داخليا هنا. الأذان مثل المعمودية في المسيحية، حيث يتم إعطاء اسم للطفل. لن يتم استخدام هذا الاسم هنا على الأرض فحسب، بل سيظل هذا الاسم أيضا مدعوا أمام الرب. الكلمات الأولى التي يجب أن يسمعها الطفل هي الأذان والإقامة، لذلك يوصى بأن يتم ذكر هذه الكلمات للأطفال في أسرع وقت ممكن. تقليدنا هو أن تجتمع العائلة للاحتفال مثل المعمودية، وكما يقول أئمتنا الأقدم نفعل ذلك ليكون الطفل أكثر هدوءا لأن لديه اسما خاصا به، وقد سمع الأذان وسيعيش بشكل أفضل وينمو. وهذا هو الشكل الذي تبدو عليه تقاليدنا. الصوم هذا أمر مضحك، هو صوم صارم وصعب، لكن التتار ولو بأشياء أخرى ليس من الضروري أن يلتزموا بها. الصوم هو مظهر من مظاهر الإيمان رغم أنه الأصعب. بالنسبة للصلاة وغيرها فهذا أمر مختلف، ولكن يجب الالتزام بالصيام بصرامة طوال الشهر لإثبات أنك مسلم حقيقي. توجد أماكن قليلة مثل كروشنياني. بصرف النظر عن التترية، المقبرة هي واحدة من أقدم المقابر النشطة في بولندا. يرجع أقدم شاهد قبر تم العثور عليه إلى عام 1699. لدينا حالة نصب تاريخي عندما يتعلق الأمر بالمسجد والمزار. إحدى مقابر القرية مغلقة منذ القرن 18 والثانية نشطة خارج القرية وأكبر من المقبرة في كروشنياني، وهي أكبر مقبرة في بولندا. وبشكل عام لا يوجد في بولندا سوى 3 مقابر في بوهينيكي وكروشنياني ووارسو. تبدو القبور القديمة من القرنين 8 و19 مختلفة تماما عما هي عليه اليوم. آنذاك تم الدفن بهذه الطريقة: وضع حجر أكبر في الرأس وحجر أصغر في القدمين، والقبر محاط بالحصى في 3 صفوف. العديد من القبور القديمة لا تحتوي على كتابات. تحمل بعض هذه الشواهد نقوشا محفورة في رؤوسها، عادة باللغة الروسية، لأنها كانت فترة التقسيم. كما تقام الصلاة عند القبور، يجب دائما ذكر الشخص المتوفي واسم والدته خلال تلك الصلاة. ومن هنا يكتب غالبا اسم المدفون ثم دائما ابن أو ابنة فلان. يمنع حرق الجثث، ولا يجوز دفنها في طبقات، ولا يجوز دفن شخص جديد في قبر موجود مع شخص آخر.
istniejącym grobie kogoś nowego. سيكون هناك دائما شخص واحد يرقد وحيدا إلى الأبد. وفي أيام العطلات الكبرى يجتمع هنا أكثر من 100 شخص. عندنا عيد رمضان الفطر 3 أيام، ثم نشكر الله على الصوم في الصلاة. نتبادل الأمنيات بين بعضنا البعض. يتم منح الأطفال المال والحلويات، وهناك أيضا الاجتماعات العائلية. هناك عادة لطيفة بين التتار. نحن نستأجر مطعما في بياويستوك ونستمتع بما يسمى بحفلة التتار. ولا أكون صادقا، في مثل هذه الحفلات يمكن للشاب التتاري أن يبحث عن نصفه الآخر. العيد الثاني هو عيد الأضحى 4 أيام، وهو عيد ذبيحة تخليدا لذكر النبي إبراهيم الذي أراد أن يذبح ابنه. يتم ذبح الثيران أو الكباش بعد الصلاة في المساجد، ويتم تقسيم اللحوم بين الفقراء. في يوم الكفارة نصلي بعد غروب الشمس لبدء الصيام. هناك تراويح منتصف الصوم، ومن ثم لدينا عادة تناول الإفطار معا. ليلة القدر رأس السنة، المولد النبوي، وفي تلك الأيام نأتي إلى هنا. كل الخدمات بشكل أساسي، سواء الجمعة الأولى أو عيد، دائما هناك وقت للحلويات. يتم تقديم الحلوى كتضحية من قبل الأفراد بنية خاصة بهم. بعد الصلوات والخطبة الإمام يصلي بما يسمى سادوغا. يصلي واقفا أمام الحلوى، ثم علينا توزيع كل شيء على جميع الأشخاص. هذه هي الحلوى والكعك، ويمكن أن تكون شوكولاتة أو فواكه أو خبز حلو مع الزبيب. الآن هذا اتجاه عام في الأمة. ابحث عن جذورك وتقاليدك وثقافتك. الناس يبحثون ولم يعودوا يخجلون، حتى أنهم يبحثون عن التتارية. زارني السيد كشيتشوفسكي ذات مرة. وجدت في الأرشيف أن في أحد القرون تحولت أسرته إلى المسيحية، فسأل: هل تعرف من أنا؟ لا أعرف، أنا كاهن كاثوليكي. كل دين أو أمة تستمد من بعض الثقافات في وقت سابق. التتار قبل الإسلام كانوا شامانيين. كان عندنا هناك الكهانة والطلسمانات والتمائم، والآن التميمة بها دعاء من القرآن، ولكنها تتعلق بالعصور القديمة. بعض الأشياء من التقليد الشاماني. لدينا مطبخنا التتري، مطبخ السهوب الذي يعود أصله إلى الثقافة الصينية. نحن لا نأكل لحم الخنزير، والمطبخ التتري متعلق بتاريخنا وتقاليدنا. لدينا غناء ورقص تتري خاص بنا. هذا هو الإسلام ممزوجا بفلكلورنا وتقاليدنا. إنها توزيع سادوغا وهذه العادات والتقاليد المختلفة. هذا هو إسلامنا، ولكن الإسلام المتعلق بتقاليدنا وثقافتنا المختلفة عن دول أخرى. كان هناك القليل من الوعي الديني في الجمهورية الشعبية البولندية. أئمتنا ولم يذهبوا إلى أي مكان للدراسة. في الجمهورية الشعبية البولندية يمكنك رؤية صورة على القبور. لا ينبغي أن يكون لدينا صورة للإنسان. اليوم لا توجد صور مرة أخرى. كنت أسكن في سوبراش، ولكن الأعياد كنا نأتي إلى كروشينياني. كان لدينا أطفال، وبعد الخدمة كنا نأتي إلى منزل جد زوجي، وكان المنزل فارغا، وأهل زوجتي كانوا قد توفوا. لم يكن هناك سوى منزل، وكان من الصعب الدخول إليه بسبب كثافة الأشجار. ولكن عندما كانت هناك أعياد كانت العائلة تجتمع ونذهب جميعا إلى منزل الجد. جهزنا الطاولة والكراسي، وكان لدى الجميع شيء ليأكلوه. عند التواجد في هذه الاجتماعات
ومراقبة ما يحدث في بوهونيكي وكروشينياني اكتشفت أن كل هذا يختفي، وأن التتار قد انتشروا وتركوا تلك القرى واستقروا في المدن. ثم جاء الوقت وبدأوا بالسفر إلى الخارج. أنا أتحدث عن شبابنا التتار، وكان أطفالنا أيضا مثل هؤلاء الشباب. وكان في ذهني منذ البداية عندما كان الأطفال صغارا أنه يجب القيام بشيء ما للأجيال القادمة حتى لا تتلاشى، لأنه جاء وقت بدا أننا فيه باعتبارنا تتار سوف نختفي وسط كتلة البولنديين، وهو ما نحن عليه أيضا. ولكن هناك ما يسمى بالهوية التي شعرت بضرورة الحفاظ عليها. وهكذا كنا وما زلنا التتار المسلمين. عندما جئت إلى هنا كنت مهتمة في المقام الأول بعائلتي وأطفالنا، لتعليمهم من هم ومن أين أتوا. الدين فقط، وبفضل الدين نجونا كما يقولون. لكن يتبع الدين الطعام، الأطباق تقليدية، أطباقنا، أطباق العيد الاحتفالية والتي لا تزال موجودة. أقنعت زوجي بفتح منزلنا للضيوف الذين يرغبون في المجيء إلى هنا. كوخ التتار، لكنني اكتشفت بأن باللغة التتارية يورت تتاري يعني كوخ التتار. لطالما حلمت ببناء خيمة يورت في كروشينياني، يورت حقيقي. زوجي الحبيب مثل التتر الحقيقي، لا يركب الخيل أبدا، ولكن عندما يقفز على الحصان يجيد ركوبه. اشترى المواد ورسم كل شيء وخاط خيمة، وبجانبها صنع بونشو. هذه هي شارة القوة العسكرية التتارية. لم نقم باستضافة الأصدقاء في منزلنا فحسب، بل أيضا الغرباء. منذ ذلك اللحظة فصاعدا أصبح بإمكان الضيوف التعرف علينا، ومن خلال عائلتنا التعرف على التتار، الأطباق التي نقدمها ومما تتكون. هذا هو ضميرنا. أحفادنا معنا، وعندما يذهبون إلى كروشينياني يغنون بشكل جميل عن ذهابهم إلى كروشينياني الحبيبة الخاصة بهم. كم هو جميل أن أذهب أنا وزوجي إلى هنا. في البداية لم تكن هناك أي سيارة تقريبا تتجه إلى كروشينياني، والآن عندما نذهب تكون عائلتنا بأكملها هناك. لقد بنت بناتنا وأزواجهم منازلهم الخاصة، وقد ولد أطفالهم ويذهبون إلى المدرسة من هنا، وهذه هي حياتهم وهذه هي حياتنا، ونحن سعداء ونحن مسالمون. أتمنى أن يستمر ما بدأناه. قبل كل شيء نحن بولنديون. نحن البولنديون الذين نعرف جذورنا. يعيش في بولندا حوالي 2,000,000 شخص من ذوي الدم التتري، وأكثر من 80% من الناس يحملون جينات الشعوب الشرقية. هذا هو حالنا نحن البولنديون. بشكل عام يمكننا القول أننا نعمل بشكل طبيعي. نحن أوروبيون، في العادة نعمل أو ندير أعمالنا الخاصة أو نقوم بالأعمال اليدوية أو في المكاتب. ولكن عندما يتعلق الأمر بشؤون الحياة اليومية فقد تكون هذه الأمور مختلفة قليلا، لأننا نصلي بشكل مختلف. في الوقت الحالي نأخذ أحفادنا إلى دروس الدين، ونأخذهم إلى دروس الرقص والغناء في فرقة بونشوك تتارسكي. اسمي يانوش، ولكن خلال الأذان سميت بيحيى. لقد ولدت في عام 1971 في أيام الشيوعية، وعلى الرغم من ذلك حاول الآباء والأجداد إعطاء أطفالهم أسماء تترية أو إسلامية مثل جميل أو جميلة أو أمير.
الأسماء المرتبطة بالإسلام بما في ذلك الأسماء القديمة مثل إبراهيم ويعقوب أو موسى. وهذا هو ما يميزنا. تنحدر جدتي من عائلة بوبوافسكي والتي حصلت على أرض من قبل يان الثالث سوبيسكي، وأبي جيمبيتسكي، وقد جاء من منطقة كريس الحدودية من هوروديش بالقرب من نوفوغرودك. جاءت جدتي وإخوتها إلى بولندا لأنها تزوجت تتاري من وارسو شارك في الحرب، وكان لديهم فكرة للعيش في وارسو، لكن جدي اختفى أثناء الحرب. بعد الحرب كان هناك 300 نسم و100 تتار، لكنهم انتقلوا إلى المدن، إلى بياوستوك وسوكوكا. عادت اليوم 7 عائلات مثلي أنا والسيدة جانيتا ورئيس البلدية السيد برونيسواف تالكوفسكي. إذن نحن نعود. تمكنا من ترميم المسجد والمقبرة وبناء المركز الثقافي، فعادت الحياة إلى القرية. كلانا تتار، زوجي من كروشينياني وأسلافه من كروشينياني أيضا، من عائلة بوغدانوفيتش. كانت كروشينياني مستوطنة عسكرية. أجداده القدامى كانوا رجالا عسكريين وحصلوا على هذه الأرض التي تقع خلف السياج من الملك البولندي يان الثالث سوبيسكي. أنا تتارية، وكان والدي عائدين إلى الوطن. لقد جاءوا إلى هنا، أبي من نوفوغرودك إلى تشيتشانكا وغوجوف، وأخته وعائلته إلى شتيتشين، وهؤلاء هم تتار نوفوغرودك. كانت والدتي من عائلة بيراشيفسكي وعائلة بوترجيتسكي. استقرت أسرهم بعد الحرب في غدانسك وشتيتشين. عندما كنا نقضي إجازتنا وكانت هناك أعياد، ذهبنا لزيارة جدتي في غدانسك. وأين كان علينا أن نصلي؟ في منازلنا الخاصة. في كل مرة كانت الصلاة تقام في منزل مختلف. الغرفة الأكبر كانت مفروشة بهذه المناسبة بالسجاد. عندها جاء الإمام والذي كان هو عمي بكير ياكوبوفسكي. وعندما أصبحت امرأة بالغة كان بإمكاني المجيء إلى هنا بنفسي من أجل أن أزور كروشينياني وبوهونيكي. كانت هناك اجتماعات في سوكوكا تم تنظيمها من قبل أساتذة أجروا أبحاثا حول التتار. لقد كتبوا كتبا ودعونا. جئنا إلى هنا أيضا مع أختي وابنة عمي. كان هذا أول اتصال لنا مع سكان كروشينياني ومع المسجد. أنا سليل مباشر للعقيد ساموئيل كشيتشوفسكي الذي تمركزت وحدته العسكرية هنا عام 1679. آخر أفراد عائلة كشيتشوفسكي في بداية القرن التاسع عشر. كان لديه ابنتان، إحداهما لم تنجب والأخرى تزوجت من تالكوفسكي، ومن هنا جاء اسم تالكوفسكي. لكن عائلة تالكوفسكي هي عائلة كبيرة جدا التي كان لديها أراضٍ وثروة ضخمة في منطقة بيلاروسيا الحالية على الحدود الليتوانية، وهذا هو المكان الذي تنتمي إليه عائلتي من جهة والدي. ألقاب النبالة التي نتمتع بها هي ألقاب منحها لنا الملك يان الثالث سوبيسكي بعد الاستيطان العسكري التتري في كروشينياني، حيث حصلنا على الأرض والألقاب النبيلة والامتيازات على شكل إمكانية بناء مسجد، تنظيم مكان دفن، مقبرة أو مزار. لكن كان على كل عائلة أيضا إرسال جندي مسلح على ظهور الخيل. كانت هناك وحدة تحت أمر الملك. مثلا في عام 1683 شاركت الوحدة في معركة بركان. امتنانا لها ذهابا إلى مجلس النواب قام الملك بزيارة جنوده وتناول العشاء معهم في المكان الذي أعيش فيه حاليا. لقد كانت هناك قرى ياوغورتسي، ميتوبا، ووجاني، تلك القرى المجاورة التي كانت هنا بالقرب من كروشينياني.
Mieszkam w Sokółce. أعيش في سكوكا منذ ولادتي. أنا من أبوين مسلمين. Też muzułmanów pochodzę. أنا مسلمة 100%. 100% muzułmanką jest. درست في فرنسا في المعهد الأوروبي للعلوم الإنسانية قسم الشريعة الإسلامية. بلدياتنا ليس فيها الكثير من المسلمين ولا يمكنها دعمي كإمام. لذا فإن وظيفتي كإمام تعتبر وظيفة اجتماعية بدون مرتب. للأسف أفعل شيئا مختلفا تماما كل يوم. أنا سائق محترف في وسائل النقل العام. يمكنك القول إنه منذ البداية كانت هناك زيجات مختلطة وما إلى ذلك، والظاهرة ما زالت موجودة أيضا اليوم. ومع ذلك كان كبارنا يشجعوننا دائما على أخذ زوجاتنا وأزواجنا من الدين الإسلامي. هناك تحولات إلى جانب أو إلى آخر، أي إلى الإسلام أو إلى المسيحية، لأنه لدينا أيضا الأرثوذكسية، وتظل النية متروكة لهم. كما قال محمد صلى الله عليه وسلم: كل عمل متعلق بالنية. على سبيل المثال، أحد أبنائي متزوج من امرأة تترية، وهي امرأة مسلمة والآخر من مسيحية. ألعب البريدج، وفريقنا يضم أعضاء من الكاثوليك والأرثوذكس، وأنا من أصل تتري. إنها ليست مشكلة بالنسبة لنا. منذ البداية عشنا معا في هذا المكان، ولم نعش بعيدا عن بعضنا البعض، بمعنى الكاثوليك لأنفسهم، والأرثوذكس لأنفسهم، والتتار لأنفسهم، واليهود لأنفسهم. لا، لقد عشنا معا، بنينا روابط متينة مع بعضنا البعض، وكنا نزور الآخرين في الأعياد متمنين التهاني لبعضنا البعض. هنا في كروشينياني لم يكن لدى الناس الوقت للعمل، لأنه كان هناك عيد طوال الوقت، أعياد يهودية أو كاثوليكية أو أرثوذكسية أو تترية. أتذكر عندما كنت صغيرا، عندما جاء عيد الميلاد كنا نقضي العطلة أيضا في المنزل. قام آباؤنا أيضا ببناء شجرة عيد الميلاد لنا. علينا أن نتعاون معا. لم يكن لدينا أي خلافات دينية أو عرقية هنا من قبل. في وقت ما أيضا سافرنا مع حاخام وكاهن أرثوذكسي. سافرنا نحن الثلاثة إلى جميع أنحاء بولندا. لقد كانوا يمزحون بأنه الثالوث الأقدس، وتحدثنا عن أدياننا، ولكل منا دوره الخاص. أجبنا عن أسئلة محددة، كل بطريقته الخاصة. يجب إرسال هذه الرسالة إلى كل الأشخاص في جميع أنحاء العالم. دعونا نستمع لبعضنا البعض، ودعونا نحاول أن نفهم بعضنا البعض. من المحتمل أن يكون هذا هو الحل لجميع مشاكلنا. Bakçanın bir besmagende